السلام عليكم ورحمة الله. الاسم ديالي محمد عليوين. رقم البطاقة الوطنية هي كتشوفوا فيها الرقم HA 22816، مسجلة بمدينة اليوسفية. الجواز ديالي هو مغربي، باقي محتفظ عليه وكنفتخر بأنني مغربي. رقم الجواز T 671462. المهم هذا الفيديو هذا خاص كنوجهه لصاحب الجلالة محمد السادس، وكنعود وكنسحب كلمة جلالة، لأنه هادشي اللي شفت أنا اليوم في les vidéos ديال المغرب ما كيعطيكش هذا اللقب، وكنسحبو مع كل احتراماتي المغاربة، لأنك كشفتي اليوم على أنك ديكتاتور فعلا، وديكتاتور طاغية. هادشي اللي شفنا في les vidéos بأن الناس تكرفسوا، عيب، ما صدقناش. كيبان لي أنك ما استفدتي والو من الدرس ديال زين بن العابدين ولا مبارك. الشعب نيت عبر على القمع تاعو، الطغيان، الفساد، الرشوة. الشعب تقهر، وصل لواحد الدرجة اللي ما بقاش قدر يتصبر فيها. كنظن أنك خصك تحس بهذا الشيء وتنزل الواقع، نزل كشخص، حيد كرافاطة وحيد la veste، سير شري، هود القريعة، شري جين، شري صندالة وهود، شوف الشعب كيفاش كيعيش، تعامل مع الشعب. ملكة تاع بريطانيا وتاع هولندا كينزلوا مع الشعب، ما عندهم حتى شي دور في العلاقات السياسية، الشعب كيحبهم. نتوما صاحبي، ولكن هادشي ماشي غريب عليك، لأن كيبان الحسن وتربية البصري. هادشي كيبان ليا أن اللي وقع اليوم ضرنا في قلوبنا بزاف، ضرنا بزاف. وكنظن أنا غادي نعمل على نشر كل هاد الأشياء باش يعرفوا السمعة ديالك على أنك المغرب. اشنو هما التغييرات اللي درتي لينا؟ كاين شي شوية تغييرات بطيئة بالمدة الزمنية اللي فيها المغرب من حضارة وتقدم، ما شفنا حتى شي تغيير. انا عارف ان بعض الاشخاص غادي يردوا عليا وغادي يبقاو يسبوا فيا، يقولك لا الملك ديالنا زوين، الملك ديالنا دار لينا تغييرات، دار لينا بزاف. اش من تغييرات؟ باقي بنادم عايش في البرارك، حيدوهم من البرارك، دوزوهم من مجموعة الضحى. البارتماطا ب5 مليون كيبيعوها لهم ب30 40 مليون، كيمصوا فيهم عروقهم وشارينهم كاع السمساره. تقول لي الملك مزيان، باش مزيان هذا الملك؟ باش مدور به كلاب؟ بتقول لي ما عارفهمش انهم كلاب وشفاره؟ عارفهم، لانه هو حامي لمصلحته، هو حاميهم. اش من ملك هذا؟ ملي كتشوف قصر في درب سلطان، قصر في انفاق، قصر في طماريس، قصر في عين دياب، قصر في الصخيرات، قصر في تماره، قصر في الرباط، اش هاد القصور؟ ريب لينا سيدي واحد القصر وهذاك المكان ديالو سيدي طلع لينا في اكبر مركب سكني للفقراء. اش غادي دي معاك؟ والو. هاد الفلوس كامله اش غادي دير بها؟ نزل سيدي وعطي للشعب، تساعد مع الشعب وضحي مع الشعب يحبك، تخرج بوحدك بلا les gardes corps، كلشي غادي يحبك، ما تحتاجش les gardes corps كاع يبوسوا لك رجليك. اش استفدنا حنا من هاد القصور وهاد الاشياء وهاد الثروات كامله؟ اش استفدنا؟ استفد منا الشعب المغربي اللي بالعكس كيخرج من دمه وكيخلص وزارة الشؤون ودوك القصور والتشريفات اللي هي اكبر ميزانية في المغرب. اشنو هما التغييرات؟ اعطيني نموذج على هاد التغييرات. اشنو هما التغييرات؟ الشعب اللي باقي كياكل العصا. انا شفت des vidéos اليوم والله الا بكيت وحق الله قلبي طاب. عيب هادشي، عيب. ومحمد راه عيب، فيق فيق، راه الناس فاقوا، جاوزوا ديك المرحلة تاع الديكتاتوريه والخوف. الناس راه محتاجين علاقات سياسية ومناقشات دبلوماسية، الناس محتاجين الواقع. كلشي عايق وساكت، كلشي عايق. هادو اللي غادي يردوا عليا انا اليوم عارفهم عندهم مصالح، كلاب خايفين على مصالحهم. انا كنسمي الناس اللي غادي يردوا عليا بانهم حاسين بالدقه وما ساكتينش وصابرين، واخا صابرين ما بقاوش بغاو يسكتوا. المهم هذا خطاب لك، وكنظن انك غتعيق به وغادي تستوعبو وغتحس به، عوض ما تصيفط الشرطة تاعك وهذوك المخزن اللي كيقتلوا عا في خوتهم وكيضربوا عا في ولادهم على اساس 40,000 ريال في الشهر والرشوه. نزل سيدي الواقع، عطينا تغييرات ملموسة، خلينا نشوفوها، عطينا نشوفوا هذا، خلينا نلمسوا التغييرات باش نحسوا بامان حتى حنا ونحسوا بان كاين واحد التغيير فعلا. اما هما كيقراو معايا ولادهم في نيويورك هنايا، كيقراو معايا ولادهم. والله هما نيت هنا في جميع سميت دايرين les facs، كيجيو بمنح اللي خاص يجيو بهم ولاد البسطاء، كيخونوا المنح تاعهم وكيجيو يقراو هنا باش يرجعوا يسيطروا على المغرب. عمرني ما شفت شي حكومة فيها 15 مدغري، 50 براده، 70 بنيس، 70 العلاوي، وهادشي راه بزاف. انت واش كاش كتحسب لك؟ كتحسب ان بنادم صافي صمك ما بقاش كيسمع؟ سيدي غير نزل لينا الواقع، انزل الله يخليك نزل، راه مشى هذيك ايامات السلطة والجاه وداك الشيء. انزل سيدي، بغيناك تكون ديمقراطي كما كداعي وكتحس بينا، وانزل عندنا سيدي وشوفنا اش خصنا وتناقش معانا كانسان كبنادم روح. ورا كنا غنموتو وربك ما تجدى معاه، اك خلاك هذاك الشيء اش غدير به انت؟ وتخ توزع على الشعب اصاحبي هذاك الخنز ديال الملايير، عاون الشعب، ضحي. راه ما محتاجينش حنا شركة اماراتيه تجي تبلينا، راه كريم العمراني راه يبني المغرب كامل، راه براده، راه قسوس، راهم كلهم، راه كلهم يهزوا المغرب واللي يحسن من دبي. وراه شوهتونا، ولينا كنحشموا نقولوا مغاربة مع الخليجيين، ولينا كنحشموا نقولوا مغاربة وساكتين. كتقولوا لنا السياحة، تاش درنا بهاد السياحة؟ تاش بانت على الشعب المغربي هاد السياحة ولا الصيد البحري؟ وراه ما بان علينا والو، ما بغينا نعيشوا عا بكرامتنا وما بغينا والو، بغينا نحرتو، بغينا نشدو احمر ونحرتو ونعيشو بكرامتنا ولا هذاك الذل اللي عاطينا فيه. والمهم كنظن هذا خطاب اول بكل حلاوة غادي تكون تستوعبتيه ودقتيه وحسيتي به وشفتي هذوك les vidéos، ضر قلبك حتى انت الا كنتي انسان وكتقول مغربي وكيهمك ارض المغرب. سير راجع نفسك وبعد من هذوك، جيب الناس اللي كيحسوا بالواقع. وبغينا ناس فقراء اللي كيحسوا بينا. تاش بغينا حنا هذوك اللي جايب لينا؟ اش بغيناهم؟ واش بغيناهم اخويا؟ هذوك ما كيحسوا بينا ما والو، قتلونا. والمهم الله يجازيك بخير والله يرحم لك الوالدين. راه ما عيق واستوعب الدرس، راه ما بقاش بنادم كيخاف، راه العصا عادية كلينا من التحضير وحنا كناكلوا العصا، وراه صافي وتدبرنا على العصا تقهرنا. والله يرحم لك الوالدين عيق.